السلام عليكم، بسم الله الرحمن الرحيم. هذا الدرس حيكون عن أين يمكن كتابة ال CSS كود وكيف. الطريقة الأولى اللي ناخذها هي ضمن ال element ال HTML element inline. يعني احنا مثل ما قلنا ال element هو opening tag, content, محتوى و closing tag. هذا element بال HTML. الآن داخل هذا ال element حتيجي تكتب attribute صفة، تكتب style. داخل هذه style تخلي ال CSS كود. على سبيل المثال تكتب color حتى نحدد لون التكست مالتك، مثلا ونخلي blue semicolon. الآن أني لو حتى نشوف التأثير، خلينا نسوي سيف، نجيب مالتنا البراوزر، نلاحظ انه التكست بلو. طبعا هو بالديفولت يعني بالحالة الاعتيادية يكون بلاك. على سبيل المثال لو حذفته، سويت كنترول اكس سيف، ارجع الى مالتي ريفرش، الاحظ انه يعني بلاك. الان لو اني كررت هذا الباراجراف element مالتي، كنترول في كنترول زد، نكرره فد 4-5 مرات بس. اوكي. الان لو اني اريد اضيف الستايل هنا، أنا ممكن اكتب ستايل وتساعدني مالتي الاديتور. تكتب مثلا هنا color blue، وبعدين لازم تكتب الثاني. حنسوي كوبي بيست حتى شوية نسرع العملية. نسوي سيف، نرجع على مالتنا البراوزر، نسوي ريفرش، نلاحظ انه اوكي النتيجة مثل ما توقعناها، 4 باراجرافز كلهن نفس الكلام. بس الطريقة اللي انكتب بها هذه مو طريقة نسميها efficient، مو طريقة خلينا نقول عملية صحيحة. زين، شنو الطريقة البديلة الصحيحة؟ انه بهيج حالة ما تخلي الستايل inline ضمن الاليمنت، تحذفه من الاليمنتس وتروح داخل الهيد تاج، تخلي تاج الستايل. قلنا هذا ايضا ما محتاج التايب مالته. هنا داخل هذا الستايل لاحظ شنو حتخلي سيلكتر، اللي احنا هنا نحتاج البي سيلكتر، بعدين كيرلي براكتس، بعدين نقول color. على سبيل المثال خلينا نكتب green semicolon، نسوي سيف ريفرش، نلاحظ انه بالفعل كل الباراجرافز مالتي صار جرين وبكود اقل بكثير. على كل هذه طريقة جيدة حتى نسوي ستايل ضمن الويب بيج الواحدة مالتي. بس اني لو كان عندي 20 ويب بيج او 5 ويب بيجات، حتكون نفس المشكلة اللي الان شفناها، انه كتابة الكود لازم اني اخليه بكل head tag يعني لل HTML document. يعني هذا الكود لازم أكرره 5 مرات. طبعا هذه أيضا مو efficient، مو طريقة عملية. شنو الطريقة البديلة؟ نستخدم external style sheet. شلون يعني external؟ يعني نسوي، إذا تلاحظ الآن هنا نسوي يعني ويب أو صفحة جديدة، نفتح صفحة جديدة. هاي الصفحة نحفظها على سبيل المثال هنا حكتب style dot css. لازم تنتبه، طبعا هذا الاسم خياري style، شوف انت تبدله. خلينا نكتب مجرد، خلينا نكتب اوكي بس اس، يعني اي شيء هنا ممكن تقدر تخلي. المهم لازم تكتب dot css. نسوي سيف cancel. اوكي سوينا. خلينا نكتب هنا مالتنا الكود، نكتب p
نفتح الكيرلي براكتس وأيضا نغلقها. نكتب هنا مثلا color. نكتب هنا yellow semicolon. نسوي سيف. اوكي هنا هم خلينا نسوي سيف. نرجع على الويب بيج مالتنا نسوي ريفرش. نلاحظ انه ماكو تأثير. ليش ماكو تأثير؟ على الرغم من انه احنا عندنا CSS page بنفس الفولدر اللي موجودة بال HTML. السبب انه ماكو لينك بين الصفحتين، ماكو رابط مؤشر من ال HTML الى هذا CSS. حتى نضيف هذا الرابط ببساطة نضيف تاج اللينك. لاحظ تاج اللينك يحتوي على مجموعة من الاتريبيوتس. الأولى هي الريل، مختصر للريليشن، معناته علاقة. شنو هي العلاقة؟ ستايل شيت، هاي نوع العلاقة. بعدين عندك التايب اللي يحدد الماين تايب، نوع هذا الدوكيمنت اللي هو تكست CSS. بعدين عندك هنا اللينك، وين موجود هذا؟ بما انه موجود بنفس الفولدر، شنو تخلي مجرد اسم هذا الفايل بشكل مباشر، تخلي s.css. الآن نسوي سيف. الآن إذا نرجع إلى الويب بيج مالتنا نسوي له ريفرش، طبعا مثل ما تلاحظ الكلر صار يلو، أصفر، يعني التأثير حدث. هاي الطرق الثلاثة اللي ممكن نربط بيها ال CSS بال HTML: external، بالهيدنج، بالهيد تاج، أو inline ضمن الإليمنت.